3/1/2026، سنة جديدة. هذا الديج مال شامية درجة أولى، ما شاء الله تبارك الله. 29 دجة ما شاء الله، غنم عبالك. صلوات على محمد، عبالك غنم. يطلبون الزوج 1,100,000، واصلة الزوج 825 وما منطينها. ما شاء الله ما شاء الله. سوق غنم كركوك. لا تقع خالي، لا تقع خالي. يا الله، الحمد لله. سوق غنم كركوك. ياسر الترمشاوي، سوق غنم كركوك. اكو جماعة ما ادري ينزعجون من اقول سوق غنم كركوك. شو اقول عجل؟ هو العنوان سوق غنم كركوك، غير اذكر العنوان. ما شاء الله تبارك الله. هاي سوق غنم كركوك، الطريق بداية الطريق الحولي مقابل ناحية تازة. هاي السيارات بداية الطريق الحولي اللي يطلع سليمانية أربيل. العنوان سوق غنم كركوك. طلعه طلعه، تعال طلعك. صلوات على محمد. هلا بسيد قادر. 3 بالشهر. 3/1/26. سنة جديد. سنة جديد، سوق غنم كركوك. سنة جديد، بركة. بركة بركة، ما شاء الله. شلون دج؟ خذ ايدك. اللهم صل على محمد والسلام عليكم.